1 2 3 4. فوق شجرة كبيرة أغصانها كتير عايشين جماعة من العصافير بعد ما عملوا عشش ليها علشان تحميها من برد الشتاء وحر الصيف. وكانت الشجرة ديت قريبة من مساكن الفلاحين. شقشات العصافير الصبح بدري أول مؤشر للسعادة لسكان البيوت اللي جنب الشجرة، فيقوم الفلاحين علشان يروحوا الغيطان بتاعتهم، كمان التلامذة بيروحوا المدارس بتاعتهم، والعمال بيروحوا المصانع بتاعتهم. الناس اللي كانت بيوتها جنب الشجرة ما كانوش بيستخدموا الساعات. طيب هيستخدموها ليه؟ والعصافير كل يوم بتبشرهم في الشروق بقدوم الصباح وفي الغروب بقدوم الليل. العصافير كانت عايشة على الحال ده فترة طويلة من الزمن، وهي كل يوم الصبح بدري تخرج علشان تبحث عن قوتها، وترجع في الغروب وهي بطنها مليانة. وكان السكان فرحانين علشان بيسمعوا صوتها الصبح وبالليل. وفي يوم من الأيام رجع عصفور وهو عمال يزقزق وفرحان ومبسوط، وسألوه باقي العصافير عن سبب سعادته. أنا شفت في مكان بعيد عن هنا مخزن للحبوب، هنقدر عن طريقه نجيب أكلنا من غير ما نخرج كل يوم الصبح ندور على الأكل بتاعنا في أماكن متفرقة. رد عليه عصفور تاني وقال له: ايه رأيكم؟ انا عندي فكرة، احنا هنروح كلنا لمخزن الحبوب وهنجيب اللي نقدر عليه كل يوم، وهنكرر الشغل ده لمدة اسبوعين او 3، وطبعا هيبقى عندنا حبوب كتير هتكفينا شهور طويلة، وهنحوشها تحت الشجرة اللي احنا عايشين فوقيها دي. وبكده هنقدر نستريح في العشش بتاعتنا ومش هنسيبها ابدا زي الحيوانات والحشرات اللي عايشة في فترة بيات شتوي. العصافير كلها وافقت على كلام العصفور اللي كان بيتكلم، إلا عصفور واحد بس كبير في السن هو اللي وجه كلامه للجميع وكان معترض. أبنائي وبناتي العصافير، بداية كده احنا بنحمد ربنا انه وهب لنا ينبوع الرزق اللي متمثل في مخزن الحبوب علشان ناكل ونحوش منه، لكن اللي انتوا بتقولوه ده ما ينفعش خالص. ازاي مش عايزين تسيبوا العشش بتاعتكم بعد ما تحوشوا الحبوب؟ ده خطر كبير جدا. انتوا كمعشر العصافير، انتوا فين من الجملة اللي بتقول يخرجون خماصا ويعودون بطانا؟ ده غير السعادة اللي بيحس بيها الجيران لما بيسمعوا صوتكم الصبح وبالليل. بصوا، إذا كنتوا عايزين تحوشوا الحبوب لازم تخرجوا كل يوم الصبح وترجعوا بالليل زي ما اتعودتوا بالظبط. وفي حاجة كمان، الحبوب اللي انتوا عايزين تحوشوها ما يكونش مكانها الشجرة، لانه مكان معروف عند طيور الفلاحين اللي منتشرة هنا وهناك. العصفور العجوز خلص كلامه، لكن بقية العصافير ما عجبهمش الكلام واتفقوا على كلام العصفور الاولاني. صحيت العصافير الصبح بدري وبذلت مجهود كبير جدا علشان تجيب الحبوب وتحوشها تحت الشجرة، ولغاية ما يقرب الميعاد المحدد للراحة وإنها تقعد جوه العشش بتاعتها وما تفارقهاش. وفي يوم من الأيام والعصافير مشغولة بالرحلة اليومية بتاعتها لمخزن الحبوب علشان تجيب الحبوب وتحوشها تحت الشجرة، جت مجموعة كبيرة من الفراخ وشافت الحبوب وجريت ناحيتها وبدأت تاكل في الحبوب بنهم شديد جدا. العصافير رجعت من الرحلة بتاعتها وشافت الفراخ وهي بتاكل الحبوب اللي حوشتها تحت الشجرة، وبدأت العصافير تحلق فوق الفراخ وهي بترفرف بجناحاتها علشان تنقذ الحبوب والمدخرات بتاعتها. لكن بعد ايه كانت الحبوب خلصت والأحلام ضاعت. العصافير زعلت جدا على الحبوب اللي راحت والمجهود اللي اتعمل وراح، وافتكروا كلام العصفور العجوز اللي علمته الشهور والأيام والسنين، وكان لازم يسمعوا كلامه. العصافير عملت اجتماع مع العصفور العجوز وقرروا ان هم يحوشوا الحبوب، لكن من غير ما يقعدوا في العشش بتاعتهم الا فترة الليل اللي بيناموا فيها بس العصافير. كمان اتفقوا في الاجتماع بتاعهم على انهم يشوفوا مكان امين يحوشوا فيه الحبوب بتاعتهم. العصافير عرفت ان خروجها كل يوم الصبح بدري موعظة لمخلوقات الله اللي لازم تخرج علشان تطلب رزقها وتدور عليه. رجعت العصافير مرة تانية تخرج الصبح بدري وهي بطنها فاضية، وترجع في الغروب وهي بطنها مليانة، بعد ما رجعت حساباتها واحترمت كبيرها ووقرته.
وبكده نكون خلصنا حكايتنا النهاردة، وإذا عجبتكم الحكاية اعملوا لايك وشيروا الفيديو وفعلوا زر الجرس واشتركوا على القناة علشان يوصلكوا كل جديد معانا.